أول شيء احنا فرحانين جدا بعودة صقر بعد غياب 10 سنوات، واليوم في المطار كل يعني أهله ومحبيه في استقباله بعد غياب 10 سنوات، وهذه استكمال ملفات العفو وعودة المهجرين وإطلاق المساجين لسمو الأمير الراحل الشيخ نواف الأحمد رحمة الله عليه، اللي يسعد كل الكويتيين في طي هذه الحقبة السابقة وإصدار العفو عن المساجين وعن المهجرين. وبإذن الله تستمر هذه الأفراح وتستمر كذلك، يعني هناك آخرون مهجرين وهناك آخرون في السجن. نتمنى أن تستمر هذه المراسيم، مراسيم العفو اللي أدخلت السرور إلى كل بيت كويتي. هي الحقبة السابقة كان هناك يعني بعض الأخطاء اللي تضرر منها مواطنين سواء في السجن أو مهجرين أو ممنوعين من خوض الانتخابات. أنا أعتقد العهد الجديد بدأ في إصلاحات سياسية كبيرة، اللي هي أول شيء مراسيم العفو عن المساجين أو عن المهجرين، كذلك إلغاء القوانين المقيدة، يعني من ضمنها قانون المسيء سيء الذكر اللي استمر فترات طويلة. أنا أعتقد متفائل في المرحلة القادمة، وبإذن الله أن قادم الأيام ستكون الكويت أفضل وتعود درة الخليج كما كانت وأفضل بإذن الله.